صباح الخير، صباح الخير. هاي العدة مال اسكي، اليوم نتوكل. مرحبا مرحبا. واحد يتوكل على فريه، سكياته يمه. ويا صباح الخير، بس شوفوا المنظر المخيف. طبعا يقولون الثلج صاير كلش صعب واحد يسوي ski عليه لانه يصير مي، فراح اجرب اليوم، نجرب. على فكرة فارغ، يعني ماكو هواية عالم. شوفوا هواية العالم دا توقع لأنه الثلج صعب هسه واحد يسوي ski عليه. هذا اتوقع متكسر، هاي بنية وهناك بعد وين هناك. وهذا شنو؟ هذا ال baby، هذا ال piste لل baby. فشنو اليوم مليان حوادث. خلاص تكسرت، الله يرحمها. لا لا، مو الله يرحمها، خطية. وحاليا وين؟ حاليا طالع على piste اسمه ال Renard، هذا عالي شوية، اصلا فارغ ماكو احد، بس انا حتى وراي، لا والله اكو وراي اثنين صاعدين، فاضي. شوفكم يعني، شوفوا يا شباب، شوفوا اني وين حاليا، بس هذول واني هنا. والله الجمال، مو اني مو اني، بعد جمال بشرفكم، بس تشوف. هاي طبعا شوفوا النزلة منا، نفتر بالاخير على هذول الجبل، ننزل ويا هذول. هذا شايفين مبينين وياكم؟ اي مبينين. هذا لها فرة العيد السعيد على انا طارق ابو جودة. خليك ببيروت لا تجي. اخ اخ، والله تشوفون انا ايش قاعد. قالوا له طارق، قالوا له رايح الجبل ديواني وحدي. كل الناس يا تيجي مال صغار، تعدينا هالمرحلة. كلنا شوفوا جبل ديب والأعلى منه بس شوية المزار. يلا ما بقى شيء. اراويكم احنا وين. او اذا عبالكم راح انزل، يعني اني ابدا لن استسلم. فشوفوا وين طالع، طالع على المزار، هسه رايح للقمة. ايوه رزق رزق، خلص ثلجت، ثلجت منو؟ ثلجت. صار ينزل الثلج. هذا صار نزلت نزلتين وهو قاضيها، بس وقعت. وين ال coach مالته؟ ادري متوازي جابك لهنا، وهذا من المحترفين، هذا بس الي كم واحد محترف بس يعني.